السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملوا التتمة ديال أجزاء هذا الموديل. هذا الجزء الثالث، درت لكم جزء أجزاء. هذا الجزء الثالث. في الجزء الثاني حبسنا هنا بالضبط. دابا غادي وشنو درت انا؟ هزيت هاد 4 ديال الغرزات، كانوا عندي هنا 6، هزيت 4 وطلعتهم 21 غرزة، 21 سطر. هانتوما كتشوفوا طلعتهم 21 سطر وحبست. دابا غادي نجيب اللون هاد الموف هذا باش خدامه. غادي نهز 2 غرزات وغادي نطلعهم بحال هكذا كما طلعنا هاد المربعات. غادي نطلع 2 غرزات، 3 ديال الاسطر مربع، ونطلع هنا نهز غير 2 غرزات، ونطلع هنا 2 غرزات، ونطلع هنا 2 غرزات. غادي ندير سطر ديال المربعات بالموف. هانتوما كتشوفوا درنا هنا 4 ديال المربعات، 2 غرزات، 3 ديال الاسطر. غادي نجي ندير هنا واحد 2 ديال الاسطر باش نكمل هاد الدريجه هادي. شفتوا هادي هنايا عندنا 1 2، خصني ندير 4 5 اولا 6، يعني خصني نديرها شويه طويله. فغادي نخدم فيها هاد الاسطر هادو. غادي نزيد هنا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هاد 9 ديال الغرزات غادي نهزهم، غادي نمشيو فيهم حتى يتحولوا لي هنا. غادي نخدمهم المهم حتى لهاد الاسطر، 3 ديال الاسطر غادي نخدمهم ونرجع لكم. هانتوما كتشوفوا خدمت هادوك الاسطر عندي هنايا، بقات لي طلع لي هنا 1 2 3 4 ديال الغرزات. غادي نرجعو هنا. دابا صافي ما غاديش نقدر نزيد عاد نخدم في هاد الجهه. غادي نرجع هنا ندير 1 2 3 4. غادي نخدم هاد 4 ديال الغرزات. لانه بقى لي هنا 1 2 3 4. غادي نزيد هنا 2 ونهز هنا هاد 3 ديال الغرزات ونخلي 3، نطلق 3. 1 2 3 ونخلي هنا 3 ونرجع. نرجع فيهم ونمشي بحال هكذا. كنهز الغراز اللي عندي شوفوا هنا طلعنا دوك المربعات ب3 ديال الغرزات على حسب الحساب اللي عندنا هنايا. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو هنا وغادي نهزو هاد 3 ديال الغرزات اللي عندنا. نهز هنا 3 ديال الغرزات نخدمهم 3 ديال الاسطر، من نوصل هنا نهز 2 غرزات. غادي يوليو عندي هنا 5 ديال الغرزات نخدمهم 3 ديال الاسطر ونرجع ديك الساعه. هنا خدمنا هادوك الغراز اللي عندنا هنايا. شنو درنا هنا؟ هنا بقى لي غرزه مازال ما هزيتهاش، وهنا عندي هنا 4 ديال الغرزات غادي نخدمهم باللون البيستاجي.
ونخدم هادوك 4 ديال الغرزات، غادي نطلع فيهم 3 ديال الاسطول، ونولي هنا غادي نخدم 4 الغرزات 3 ديال الاسطول حتى لهنا. من بعد غادي نهز هاد 2 غرزات وغادي نطلق 2 غرزات، يعني غادي نولي نهز 4 الغرزات حتى لهنا، ونرجع ديك الساعه باش تشوفوا شنو درت. هانتوما كتشوفوا شفتوا خدمنا هاد 4 ديال الغرزات وصافي. غادي نكملو هنا، غادي نهزو هاد السطر، غادي نهزو 6 ديال الغرزات في هاد السطر، من نرجعو صافي نبقاو نهزو غير 4 ونطلعو معاه. من بعد منين كنطلعو هاد الغراز اللي عندنا حنايا كنجيو كنعمرو هاد الجهه ديالنا عادي. هانتوما كنعمرها حتى لهنا، هانتوما كتشوفوا مشيت هزيت هذوك الاسطول كاملين اللي عندنا ورجعت عندي هنا 1 2 3 ديال الغرزات، نزيد 2 يعني نهز 5 ونرجع. 1 2 3 4 5 نهز 4 باش يبقى لي الحساب ثنائي. ونرجع في هاد 4 ديال الغرزات 3 ديال الاسطول. هنا طلعت 3 ديال الاسطول، الخيط كمل. دابا غادي نرجعو في 2 ونطيحو 2، نخليو تما هادوك 2 غرزات ونرجعو. هنا غادي نمشيو مباشرة، هنا عندنا 2 غرزات، عندنا هنا 2 غرزات على الخطا، بحال هكا. غادي نهز كنرجع هنا نهز هذا اللي طويل، واحد 2 3 4 بحال هكا. غادي نطلق الخضر ما نخدمش عليه لان ما كندفنوش عليه الالوان باش ما تبانش، غادي نهز غير اللون ديال اللي راني خدامه به بحال هكا.
دابا غادي نكملو هاد الخدمه ديالنا. هنا غادي نمشي 3 ديال الاسطر في هاد الغراز كاملين حتى لهنا، حتى لهنا. هاد الغراز اللي عندي هنا كاملين غادي نمشي فيهم 3 ديال الاسطر ونرجع، وانا كنضرب هنا في هاد السطر هذا ديال الموف، هنا في هاد المربعه هادي بحال هكا. شفتوا هنا انا طلعت هنايا درت في هذا 3 ديال الاسطر. غادي نرجع تاني نخدم هاد الاسطر اللي عندي. ملي نوصل هنا نطيح 2 غرزات ونرجع. شفتوا هنا انا رجعت هنايا طيحت 2 غرزات ودرت هنا واحد السطر، رجعت. ملي رجعت هزيت هنا هاد 2 غرزات، ولكن ما غاديش نكمل، غادي نهز غير هاد 2 غرزات ونمشي ونجي فيهم بحال هكا. وغادي نخدمهم هاد 2 غرزات هنا، 2 غرزات هنا، 2 غرزات هنا، نديرهم بحال هاد الشكل هذا. هانتوما كتشوفوا انا كنكمل. طلعنا 2 غرزات 3 ديال الاسطر بهذا الشكل هذا. نطلعوهم 3 ديال الاسطر. صافي هنا نحبسو. غادي نهزو هاد الموف هذا ونمشي شويه في اللون ديالو بعدا. هكذا غادي نهزو هنا غرزه. صافي هنا نهزو 2 غرزات، الغرزه الاولى والغرزه الثانيه، ونهزوهم نخدمو فيهم 2 غرزات، نطلعوهم في هاد الطريجات هادو اللي عندنا هنا، 1 2 3 4، 2 غرزات بحال هاد الشكل هذا. هانتوما كتشوفوا طلعنا دوك المربعات. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو هنا ونخدمو 3 ديال الاسطر. هنا نخدمو هاد الغراز اللي عندنا بحال 3 ديال الاسطر. هنا طلعوا 3 ديال الاسطر. ديك الساعه نرجعو نشوفو شنو غادي نديرو من بعد. هانتوما كتشوفوا منين طلعنا هنا 3 ديال الاسطر، هنا غادي نطيح كذلك 2 غرزات ونرجع. هنا منين نرجع غادي نهز هاد الغراز اللي عندي كاملين، غادي نزيد نهز فوق هاد الموف، غادي نهز فوقها ونطلع حتى لهنا ونرجع عاد ليكم. هانتوما كتشوفوا طلعنا هنايا 3 ديال الاسطر. شوفوا شحال ولاو عندنا مدريجه، 1 2 3 4، ولاو عندنا باش نخدموا 4 ديال المربعات. صافي هنا غادي نحبسو، حيت حنايا في الموديل عندنا غير 4 ديال المربعات ما كيبان ليكمش. دابا هنا عندنا 2 غرزات في الموف، غادي نهز هنا 2 غرزات ونرجع. صافي نرجع هنا في هاد 4 ديال الغرزات ونطلع بيهم بحال هكذا. كنا نهزو 4 ديال الغرزات، 3 ديال الاسطر،
نطلق جوج، نولي هز 4 ديال الغرزات، 3 ديال الاسطور، نطلق جوج ونرجعو باش نشوفو التتمه هكذا. ربعة ديال الغرزات. هنا نخدمو غير جوج حيت حنا طلعنا 3 ديال الاسطور ونرجعو. صافي ونستمر بهذا الشكل هذا. انا غادي نخلف الخيط وغادي نكمل. هانتوما كتشوفوا طلعت هاد الاسطور، كانوا عندي 4 طلعتهم، من بعد بقاو لي 4 في الاخر، طلعت 3 ديال الاسطور، من بعد هنا جوج غرزات طلعت فيهم 3 ديال الاسطور. غادي نرجع هنا ونزيد واحد مربع اخر من موف، وبنفس الطريقه مكاينش الفرق غادي نطلعهم جوج غرزات بحال هاد السطر في هاد الدريجات اللي عندنا هنا. انتما كتشوفوا طلعنا دوك الكروات و5 ديال الدريجات، 5 ديال المربعات. شنو خصنا هنا؟ خصنا هنايا نحبسو. عندي هنا جوج د الاسطور زايده، كنت قلت لكم طلعت 21، صدقت لي جوج سطور زايده يعني طلع غير 19. انا غادي نفتح هاد جوج سطور اللي زايدين ونرجع لكم. هنا راني قطعت هادوك 3 ديال الغرزات هبطتهم. هنا غادي نحسبو، غادي نقصوا المربعه الاولى، نجيو عند المربعه الثانيه نهزو عليها بلون الارض جوج د الغرزات، غادي نخدم عليها على هاد المربع جوج د الغرزات، وهاد المربع جوج د الغرزات، وهاد المربع جوج د الغرزات، بطبيعه الحال 3 ديال الاسطور، ونرجعو نشوفو التتمه. هانتوما كتشوفوا عمرت هذاك 3 ديال المربعات، هزيت على الموف على الدرجه الثانيه، كان عندنا هنا 5، هزيت على الثانيه، هزيت الثالثه والرابعه، هذه الخامسه ما هزيتش عليها. الخامسه غادي نهز عليها جوج غرزات من الابيض من لون الارض، غادي نطلعو واحد 3 نقولوا ديال الاسطور، نطلعهم بحال هكذا. هاد 6 ديال الغرزات نمشيو نخدموهم بهذا الشكل. هنا غادي نطلقوا هاد البلاصه، طلعتها 3 ديال الاسطور خليتها صافي، غادي نطلقوا هاد البلاصه. هنا ما غاديش نقدر نخدم حيتاش بهذا خاصني ضروري نخدم هاد الجهه. شنو غادي نديرو؟ غادي نجيبو اللون الاخضر ونطلعو هنا هاد المربعات اللي بنينا هنايا بهذا اللون الاخضر، هادي غادي نطلعو هنا جوج غرزات جوج غرزات جوج غرزات جوج غرزات جوج غرزات بحال هاد الاسطور اللي كنديرو هنا، غادي نطلعوهم دابا هنا.
نجيو هنا ونهزو جوج الغرزات وصافي كي قلت لكم نطلعو فيهم بهذا الشكل هذا. من بعد ما طلعنا هاد المربعات هادو اللي عندنا هنايا، دابا غادي نهزو هاد الوسط اللي عندنا، غادي نهزو هنا باللون الاورانج بطبيعه الحال، وغادي نكملو الخطوه ديالنا. وغادي نعمر عادي حتى نوصل هنا ونحبس. غادي نعمر كاع على هاد الغراز حتى نوصل هنا، غادي نوصل كنظن الدرجه هذه الثانيه ونرجع. نتوما كتشوفوا عمرنا هاد المسافه كامله اللي عندنا هنا، منين وصلنا هنا لهاد جوج غرزات غادي نعمروهم باللون الخضر. غادي نديرو جوج غرزات، 1 4 6 ديال الاسطو بهاد جوج غرزات هادو بهاد اللون هذا بحال هكا. هكا هانتوما كتشوفوا زدنا هنا 6 ديال الاسطور بهذا اللون. غادي نزيد نكمل دابا هاد المسافه ديال الرانده اللي عندي هنا بهذا اللون. غادي نخدم هنا 3 ديال الاسطور باش نهز في هاد 3 ديال الاسطور. غادي نوصلوا هنا ونرجعوا ثاني. نتوما كتشوفوا خدمت عده اسطور توصلت هنا. دابا شنو غادي ندير؟ عندي هنا جوج وهنا جوج، غادي نخدم هنا في هاد الاورانج 4 ونرجع. هاد الغرزات ونرجعوا فيهم ونطلع فيهم 3 ديال الاسطو هاد 6 ديال الغرزات. شوفوا هنا عندي دابا 3 ديال الاسطو. غادي ندير لكم واحد اللعيبه الا بغيتو تطبقوها، هي كتزاد لك الصعوبه في الخدمه ولكن كتعطي منظر اخر للمربعات، ما كيجيوش بحال هكذا متلاصقين، كيجيو متباعدين. فغادي نطبقوها دابا. هانتوما دابا حنا غادي نطلقوا هذا الخيط ونخدموا دوك المربعات اللي غادي نخدم هنا بحال هادو. غادي نطلع 4 ديال المربعات ولكن ما غاديش نخدمهم بنفس الطريقه، غادي نخدم كل مربع بوحدو، ما غاديش نخدم المربعات بدقه واحده. بقاليش هنا الخيط، هذا بعيد صغير، هذا بعيد صافي، ما بقاليش هنا الخيط باش نخدم. غادي نخدم بهذا نقدر ندفنو بهذا الشكل ونخدم به. هنا غادي نهز هذوك 3 ديال الغرزات في داك المربع. نفس الطريقه كنهزو جوج غرزات كنطلعوهم 3 ديال الاسطور، ولكن الا بغيتي ديري الفرق بين ما يجيوش متلاصقين هاد المربعات، يجيو متباعدين.
كتخدمي بيناتهم واحد السطر ديال اللون مغاير باش كيجيو بحال هكاك كما غادي نطبق لكم انا في هذا الجزء هذا. كتزيدي على راسك الخدمه باش ديري هذا الشكل. ترجعي تكملي هنا كنرجعو. دابا حنايا هاد المسافه كامله ساليناها غادي نمشي هانتوما نمشيو في هاد الغراس نضربو في هاد السطر ديال الموف نرجعوه نطيحو هنا 4 ديال الغراس اللي غادي نخليو هنا 1 2 3 4 ونوليو نمشيو نخدمو 3 د الاسطر ديالنا ونرجع لكم.